सालिके सीरत, सालिके सीरत। इंशाअल्लाह तिलावत कलाम पाक फरमाएंगे कारी फरहान लतीफ़ साहब। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वलिल्लाहि मुल्कु स्समावाति वल अर्द। वल्लाहु अला कुल्लि शैइन क़दीर। إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض. ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته. وما للظالمين من أنصار.
عنا سيئاتنا وتوفنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف